لقد جمعت لك نخبة من علماء الأمصار الذين وفدوا هذا العام للحج، وكلهم في شوق لسماع كلامك عن جمع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. عليه الصلاة والسلام. بارك الله فيك يا شيخنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذا محمد بن إسماعيل البخاري الذي حدثتكم عنه. اجلس يا محمد. ما كان للمرء أن يجلس في حضرة العلماء. بارك الله فيك. اجلس وحدثنا عما تريد فعله. تفضل. تعلمون جميعا أن آثار النبي صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام لم تكن في عصر أصحابه وكبار تابعيهم مرتبة ومدونة، وذلك خشية أن يختلط هذا بالقرآن الكريم. ثانيا أنهم كانوا رضوان الله عليهم يتمتعون بذاكرة في الحفظ قوية. ثم حدث في أواخر عصر التابعين تدوين الآثار بعدما كثر الابتداع من الخوارج والروافد، وأول من جمع ذلك الربيع بن صبيح وسعيد بن أبي عروبة. ومن بعده جاء الإمام مالك فصنف الموطأ وتوخى فيه القوي من متن الحديث لأهل الحجاز، ومزجه بأقوال الصحابة وفتاوى التابعين. ثم جاء بعد ذلك الأوزاعي وسفيان الثوري وغيرهم. ثم بدأ العلماء يتخصصون في وضع كتب الحديث فقط. وإني بفضل الله وعونه اطلعت على معظم هذه التصانيف، ووجدت فيها ما يدخل تحت التحسين والتصحيح، فحركت همتي لجمع الحديث الصحيح. علمنا يا بخاري أن الأوائل كانوا يعتمدون على الإقلال في عدد الرواة، وذلك لإثبات صحة الرواية. وكانوا يعتمدون أيضا على تكرار الرواية لنفس الحديث عن صحابة آخرين، فإذا تكرر الحديث بنفس اللفظ عن مجموعة أخرى من الرجال ثبتت صحته. وإذن فما الجديد الذي ستفعله؟ أولا لا بد من التحقق من معنى المتن بعد التحقق من الإسناد، فربما يكون ثمة معنى في الحديث خفي يقتضي ضعف الحديث مع أن ظاهره السلامة منها. ولكن هذا أمر شاق عليك ويحتاج لمراجعة أهل المعرفة. وثانيا يا بخاري، ثانيا أن المسند هو من يروي الحديث بإسناده، سواء أكان عنده علم به أم ليس له إلا مجرد روايته. وسوف أقوم إن شاء الله بالتحقق من الأسانيد وأسماء الرجال، وسوف آخذ بتعدد الرواة للحديث الواحد، مع استحالة التواطؤ على الكذب لبعد الزمان أو المكان. معنى هذا أنك تنوي السفر إلى مختلف بلاد الإسلام. إن شاء الله يا شيخنا. أتنوي جمع الحديث من الناس لا من الكتب؟ لقد وجدت أن الحديث الذي يرويه 3 في طبقة الصحابة عن النبي صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام لا بد أن يرويه عن كل واحد من هؤلاء الصحابة 3 على الأقل من التابعين، فيكون الرواة له في طبقة التابعين 9، وفي طبقة تابع التابعين 3 لكل واحد من التابعين 9. ولهذا سوف يتم التحقق من الحديث على 27 وجها. هذا عمل لو تم ستصبح به خير ناس. واعلم يا بخاري بأنك تنوي بفعلك هذا نبذ الدنيا وراءك، وستجعل غذاءك الكتابة، وصمرك المعارضة، واستراحتك المذاكرة، ونومك السهاد. إن الشدائد مع وجود الأسانيد العالية رخاء، ووجود الرخاء مع فقد ما أطلبه بؤس وشقاء.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير